بسم الله الرحمن الرحيم والسماء ذات البرج واليوم الموعود والشهيد يوم مشهود وذي الأسباب والخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقوا منهم إلا أن يؤمنوا بالله الحميد الذي له ملك السماوات والأرض وهو على كل شيء شهيد إن الذين بدلوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا لهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد وأعاد لما يريد أن يتبع حديث جلد فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذب الله من ورائهم محيط بل هم